واش الخوت، السلام عليكم، مرحبا بكم، فيديو جديد، plan جديد. المهم الفيديو ديال اليوم راه غير دردشة على قناتنا في اليوتيوب، غير دردشه. فغادي نبدا واحد المرحلة جديدة ان شاء الله. يلا كنت خرجت من auto-école، كنت مريح البارح، ما بيا ما عليا، ناعس. لا كنعاود لكم كل خرافه، ناعس. قلت مع راسي هذا مريح مريح، علاش ما نستافدش من هذا الفراغ ونحاول نتقاشر وانني ناخذ ال permis ديال الكاميون، ناخذ ال permis ديال الرموك، مع العلم انني انا ما عندي لا permis ديال الكاميون لا ال permis ديال الرموك، عندي ال permis ديال الطوموبيل خدام به. déjà انا من الناس اللي فهمتي اللي العشق ديالي والحب ديالي هو ال domaine ديال الطريق، اي حاجة فهمتيني، soit طوموبيل sport، soit économie، soit هيونداي، soit ال conteneur، soit العشراويه، soit ال remorque، ال car، هادشي كامل كيعجبني. ما كرهتش كلشي هادشي نسوقو فهمتيني. وانا من الناس اللي مبليين بالطريق بزاف. انا واحد النوع، انا من داك النوع ديال الناس اللي ما كيبغيش يبقى ببلاصه وحده، وخصوصا انني ولفت هاد ال domaine وخدمت فيه باش فهمتيني. وهاد العشق وهاد البلية قليل اللي غادي يحس بك وقليل اللي غادي يفهم هاد العشق ديالك بهاد الطريق والطوموبيلات. راه كاين بعض المرات كيكون طالع لك الدم وطالع لك الحياة في راسك، une fois كتشد ال volant، une fois كتنسى كلشي، une fois كتحس براسك انت واحد الانسان اخر فهمتيني. وحتى داك فهمتيني، ماشي à part انك تدور ولا غير تاكل غير الكودرو، بالنسبة لي انا صحي فهمتي، غير ناكل الكودرون بالنسبة لي انا صحي، غير نضرب الطريق، ندور ال volant، ندوز الفيتاسات، نحدي مع هذا نحدي مع هذاك، شوية 80 شوية 90 شوية كتدخل l'embouteillage. هادشي كيكون واخا فهمتيني كيكون متعب شويه، ولكن عنده واحد الحلاوه. داكشي علاش دارت ليا في دماغي فهمتيني، جالس جالس قال لك ربي الفلالس هي هادي، جالس جالس مع راسي اللهم نحيد عليا البيرميات ندوزو فهمتيني. وإلا كان جاب الله شي خديمه بها زوينة راه نخدمو بها، ما كانش راه حنا باقي شادين في الهوندا وعاطين فيها. تيدير الله شي تاويل ديال الخير، كنحاولوا اننا نحاربوا البطاله. ومن الحوايج الخوت اللي ندمت عليهم vrai، اللي ندمت عليهم vrai، هو انني هادشي ما درتوش بكري. ماشي ندمت، ولكن هادشي كان خاصني نديرو بكري ماشي تال دابا فهمتيني. من عوض انني كنت نمشي ناخذ الباك ونمشي l'ISTA ونضيع فيها القراية وناخذ داك الدبلوم وما استفدت منه والو فهمتيني، ما استفدت منه حتى شي حاجه. خدمنا به، ولكن ديك الخدمة ما عجباتنيش، ديك الخدمة ما نغماتنيش كاع، كتحس براسك ممل، نفس الحاجة كديرها كل نهار فهمتيني، نفس les tâches، ديك الشكامه. مازال مني خدمت في الهوندا ديالي فهمتيني، مرتاح راسي، ما كاين اللي برزطني، كنخدموا مع ال client، كنتقاتلوا مع ال client باش ما جاب الله. المهم كتدخل الموقف كطلب نهارك، بعض المرات كتكون مريح في الموقف كيعيط لك ال client، الا ما عيطش لك ال client كيجيك شي واحد passager كتخدم معاه ومرتاح في دماغك، احسن من انك واحد الانسان يجي يبدا يحرج عليك بجوج دريال، وفي الاخر خاصك تبقى تشوف الشفرة وتشوف هادي وتشوف هادي وتبقى ساكت. خصوصا ال domaine اللي كنت خدام فيه انا، يعني حساس في الشركة، وشحال من حاجة كدوز قدام عينيك فهمتيني، الصغيرة والكبيرة كدوز قدام عينيك، وراك ضروري كتشوف قدام عينيك شنو كيوقع، شنو هما الحوايج اللي كيوقعوا في ديك الشركة واش فهمتيني. كانوا كيوقعوا بزاف ديال الخبايا، نبقاو ساكتين بلا ما فهمتيني نذكروا الماضي، الماضي المرير. اللي ندمت عليه. واحد العام دوزت في واحد الشركه، ندمت عليه بزاف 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 بزاف. ايوا الحمد لله، وحنا غادي ندوزو ال permis ديالنا. ومن النيت قلت انا في ال compte عندي في اليوتيوب انني نبقى ن partager معكم الحياة ديالي اليوميه، فهمتيني، في المهنة ديالي، ماشي في شي حاجة اخرى، انني كندير اي حاجه. فان شاء الله غادي تبدا واحد السلسلة زوينه، غتبدا عندنا في ال compte ديالنا يوتيوب، غتبدا واحد السلسلة زوينة ديال تعلم السياقه. نيت ندوزو حنايا ال permis ونعيشوكم معنا الاجواء، باش حتى الناس اللي ما مدوزنش ال permis ياخذوا فكرة وغادي يعرفوا شنو هما الحوايج اللي غادي نحتاجو، شحال ديال المدة باش انك غادي دوز ال permis، وبزاف ديال الحوايج. ايوا حنايا غادي في تيسير مولانا، وهادشي اللي كاين في هذا الفيديو. وغادي نبغي نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه.